الخوت السلام عليكم. غبرت عليكم واحد شوية صراحه، توحشتكم، ودابا رجعنا الفيديوهات. وصلتني طلبية من تيمي وضروري محمد عاشور خصو يدير مراجعه. الموقع داير ضجه في المغرب مؤخرا. غنشوفوا اشنو كاين في الموقع، واش يستاهل انك تشري منه، نقارنوا الاسعار بينه وبين موقع علي اكسبريس، وغنقول لكم الايجابيات والسلبيات ديال الموقع، واش فعلا دوك الاثمنه الخرافية اللي كيبانوا لينا في الاعلانات سواء في الانستغرام، فيسبوك، واش حقيقية او لا لا. الموقع جديد اللي دخل المغرب داير ضجه لعدة اسباب، اهمها كثرة الاعلانات ديالو، خصوصا دوك الاعلانات ديال السبرديله ب 24 درهم، الجاكيطه كاينه ب 24 درهم. دابا نشوفوا واش بصح ولا لا. دايرين لي واحد الخطة ترويجيه خطيره، فين ما دخلتي الميسنجر، في انستغرام، فيسبوك، كتلقى الاعلانات ديالو. داكشي علاش الناس دواو عليه بزاف، الصحافة دوات عليه والهضره غادا كتكثر، ولكن غنشوفوا واش هو يستحق هاد الضجة الاعلامية كاملة ولا لا. اول حاجة غنبداو بها، غنوريكم بعدا الطلبيه اللي جاتني اشنو فيها باش تشوفوا نتوما المنتجات والجودة ديالهم. شوفوا الفيديو معايا على بركة الله. هذه هي الطلبيه باش تعرفوا سميتي محمد عاشور، مسحت غير النمرة و l'adresse ديالي. غنفتحوها بموس وباش تعرفوا l'avantage باش نوصل لكم ال message. هذا ب 7 دراهم شريته بالعمولات من موقع علي اكسبريس، جاني حتى للدار ب 7 دراهم بوحدو. من بعد تعرفوا علاش ركزت لكم على هذا الموس، حيت ما غاديش تقدر تاخذ من موقع تيمي طلبية ب 7 دراهم بوحدها وتوصلك بلا ديوانه. بسم الله بسم الله. غنوريكم كل حاجة بوحدها. حقيبة هي الاولى ديال المدرسة اولا في هذا الجيب، هي هذه من الداخل، يعني qualité عادية ماشي شي حاجة، شوف بالي خفيف شوية. وهذا المنتج الاول، غنوريكم كلشي. شريت هذه كيسوقوا عليها على انها ماساج ديال الراس، هذا هو المنتج الثاني. المنتج الثالث هو هاد الكاسكيطه، للاسف جات مفرقعه شوية، حيت انا كندير الكاسكيطات وكناخذ الكاسكيطات بزاف. les casquettes اللي كندير في علي اكسبريس كتكون هنا واحد البلاستيكه باش كتبقى هذه مبوقه هنا كتجيك مقاده. للاسف الكاسكيطه بحال خسرات تتكون مايلة واحد شوية. المهم منتج اخر عبارة عن قلادة ديال العنق، صغيرة شوية، في التصاور كتبان كبيرة، يعني هذه بحال انا محال غتجيني في العنق ديالي. وندوزو لهذا المنتج عبارة عن نظارات شمسية. voilà هاد اللون كاين زرق كاين، كتاخذ اللي بغيتي. شنو باقي ليا؟ ثلاثة المنتجات. اول واحد هو هذا ديال الحكام ديال الدار اللي كيبغي يحك ظهرو. l'avantage ديالو هو انه كيتزاد في الطول باش ما يتشلك l'espace باش كتحك، هذا كينفع هكا في الدار. والمنتج الثاني هو عبارة عن لعبه للاطفال، غير كتضرب في هاد الكرات هنا كيلصقوا، كتعلقها باش يتلاهوا الدراري الصغار. voilà المنتج الاخير اللي هو هذا عبارة عن اضاءه تخدم بالاستشعار، يعني كتشعل راسها، كيجي معها كابلي ديالها وهي هادي كتشعلها، راه ما كتبانش مزيان مع الضو، سواء كتلصقها في شي بلاصة بحال هكا في كوزينه ولا في دوش ولا في بيت النعاس، اولا كتبقى تخدمها كامل الصباح الا بغيتي تشوف شي لعيبة. المهم راه كتبان كبيرة شوية، تنزيد نجربها مازال. هذه الطلبيه ديالنا. من بعد ما شفنا الطلبيه عاد غندوزو دابا نشوفوا الموقع وشنو فيه والسلبيات والايجابيات ديالو، وغنقارنوا بعض الاسعار بينه وبين علي اكسبريس. غير باش نقول لكم هذه كاينه في علي، هذه كاينه في علي اكسبريس، هذه كاينه في علي اكسبريس، هذه الاضاءة كاينه في علي اكسبريس، النظاظر حتى هما كاينين في علي اكسبريس، هذه كاينه في علي اكسبريس. للامانة فقط بلاتي، هذه حتى هي كاينه في علي اكسبريس، الشكاره الوحيدة اللي عمرها ما بانت ليا في موقع علي اكسبريس. كما شفتوا على الموس اللي اول مرة غنصور به، صراحة راه باقي واصلني جديد من موقع علي اكسبريس. l'avantage كيف قلت لكم انك تقدر تشري pièce وحده على عكس تيمي، لا خصك تجمع طلبية، كل واحد عاطيني واحد الحد اللي ما خصوش ينزل عليه. مثلا 150 درهم انا عاطيني، واحد اخر كيعطيو غير 100 درهم، واحد اخر كيعطيو 300 درهم، خصك تجمع commande 300 درهم عاد باش تقدر دوز طلبية وتوصلك. بالنسبة للتوصيل مع سبيدا في نفس الطريقة ديال موقع علي اكسبريس، دوز طلبية كيعطيوك رقم التتبع بادي BMA، كتعرفوا غيجي مع سبيداف. التتبع في الاول كيكون في الموقع بحال علي اكسبريس، يعني كيكون في تيمي، ومن بعد كتدخل الموقع ديال www.speedaf.com وكتبع الطلبي ديالك حتى النهار اللي غتخرج من الديوانه، وكيطلعوا لك بانها غتوصلك الا كنتي في كازا. مثلا انا في كازا والطلبيه خرجت من الديوانه اليوم كتوصل ولا غدا الى تعطلات. دابا غندوزو نشوفوا الموقع وشنو فيه ونتاكدوا من معلومات الطلبيات اللي ما تقدرش تدوزها اقل من 150 درهم، وفي نفس الفيديو غنقارنوا ما بين الاثمنه اللي في موقع علي اكسبريس وفي موقع تيمي. ملي كندخلوا للموقع هو هذا، كنلقاو فيه حتى هو ال catégorie الفوق، الاجهزة المنزلية مثلا، الادوات الموسيقية، واخا هي راه ادوات الكترونية ما عرفتش شنو علاقة. المهم السيارات، الكترونيات. صراحة ما كتكونش الالكترونيات منوعة بحال موقع علي اكسبريس، يعني داكشي قليل فيها، ما كتلقاش اي حاجة بغيتي. Voilà، وكاين الجمال وتجميل الحيوانات الاليفه، المنزل، الاطفال، وكاين ملابس ورجال، نساء، اكسسوارات. مثلا فاش كدير رجال راه كيعطيك الملابس، كيكونوا هما غاليين شويه، بحال هاد l'ensemble 158 درهم. ما علينا، فاش كدير الكل كيعطيك voilà هنا المنتجات اللي تقدر تاخذ. غنقارنوا لكم دابا الاثمنه. مثلا هاد les écouteurs يلا كنت حطيتهم انا في التليجرام، كاينين في علي اكسبريس هنا ب 89 درهم، 89 درهم، ودرتهم اضافه الى العربه، او درت انا هادو ديال 84 درهم. الا بغيت نشري كيقول لك الحد الادنى لاتمام الشراء هو 150 درهم، يعني ما نقدرش ندوز الطلبيه بوحدها. ها انتم ضروري خصني نزيدها. شا طلبات باجمالي اقل من 150 درهم اللي كيطلعوا لي 300 درهم. انا غنمشي لل lien ديال التليجرام اللي فيه منتجات علي اكسبريس اللي كيجيو بلا ديوانه، هي حطيتها، هو اللي زيت اللي شكرت لكم ديك النهار ب 40 درهم في عرض 3. وهذا l'avantage اللي كاين ما بين علي اكسبريس، نفس les زيات هذا، la qualité ديالهم واعره. نشوفوا منتج اخر مثلا اللي حطيت في السله، هاد الكاسكيت 63 درهم، وانا كنت شريتها في موقع علي اكسبريس 42 درهم، يعني نفس الكاسكيطه، راه نفس اللوغو، في هاد اللعيبة في الجنب، واحد الباندا صغيره. مبازين على الحوايج اللي ما كاينينش بزاف موقع علي اكسبريس، ولكن غاليين بزاف، يعني الجودة الثوب ديالهم رديئه، فمعروفه الثوب ديال الصين. ولكن باش تاخذ هاد l'ensemble ب 172 درهم انا جاني غالي بزاف، ما يمكنش. نهبطو نشوفو شويه، سروال 124 درهم، كاين جاكيطه 186 درهم، جاكيطه خفيفة حتى هي، جاتني الثمن مبالغ فيه، يعني ماشي شي جاكيطه بغليظه. انا ملي ضربنا طليله دابا عاد غندوزو نكملو la vidéo ديالنا باش ندويو على الموقع. رايي بصراحة في الموقع هو نسخه مصغرة على علي اكسبريس، فيه بعض المنتجات ديال علي اكسبريس، وبزاف المنتجات اللي في علي اكسبريس راه ما كايناش في تيمي، خصوصا l'électronique. مثلا les marques الكبار، لونوفو ما كايناش، شاومي ما كايناش، يعني داك الشيء محدود. بالنسبة للعرض الترحيبي فاش كتلقى في الاشهار 24 درهم لا السبرديله، انا شخصيا دخلت وما لقيتهاش. الا كان شي واحد لقى ديك السبرديله ب 24 درهم ولا ديك الجاكيطه ب 20 درهم وشراها يكتبها لي في التعاليق، حيت انا جاتني غير خطه تسويقية باش تدخل télécharger الموقع. وحنا كمجتمع، انا كندوي على العالم كامل، عندنا واحد الثقافة اننا نتيليشارجيو l'application، صعيب باش كنديزانستاليوها. ملي ما كديزانستاليهاش داك التطبيق كيبقى يصيفط لك الاشعارات، عروض، مرة كتدخل مرة ما كتدخلش، هي باش كيجبدك عنده. بعض المرات كتعجبك شي حاجة عنده وكتمشي كتشريها، فهو اهم حاجة عنده ما سوقوش في المنتجات، يعجبوك ما عجبوكش، العرض الترحيبي كتوب ولا بصح، المهم عند الموقع هو انت télécharger l'application ديالو. قارنا مع عرض 3 كاين فرق كبير، عرض 3 رخيص بزاف. شو غير deux articles اللي قارنت لكم، غتقول لي هو زايد بالحوايج اللي كاينين وما كاينينش في علي اكسبريس، متفق معاك، ولكن الاثمنه مفرقعه. الا كنت غنشري ensemble 158 درهم، وفي المغرب ولاو دايرين غير 100 120 درهم l'ensemble، وال qualité التوب احسن من ديال الشينوا، وراكم عارفين ال qualité ديال الشينوا كيف دايره، فانا ما غادي نستافد والو. لكن بزاف المنتجات اللي انا كنشريهم وكنعاود فيهم البيع من موقع علي اكسبريس راه ما كاينينش في تيمي. وهذا رايي المبدئي على الموقع، حتى انا بغيت نشارك معكم تجربتي، وانتم غتقولوا لي تحت في التعاليق بغيتي منتجات نجيبها لكم عليه، قارنوه لي حتى نتوما ما بينه وبين علي اكسبريس باش نعرف الراي ديالكم، راه كيهمني بزاف. اي حاجة بغيتوها في القناة نديرها انا هنا، راه الاشاره، عطيوني اقتراحاتكم، ارائكم، توحشتكم بزاف، ورجعنا الفيديوهات ان شاء الله بقوه. ومرحبا، وشكرا لكم بزاف على الميساجات الزوينين سواء في فيسبوك او في انستغرام، بكم باش حنا غاديين مكملين. كان معكم محمد عاشور، فيديو جديد، الله يعاونكم.